Salam les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم جبت لكم une recette ديال الكنافه سهله ولذيذه بزاف. لا recette ديال اليوم غنديروا كنافه بالفرomاج. اول حاجه غنحتاجوا شعر الكنافه. انا عندي 500 غرام ديال شعر الكنافه اللي شريته ديجا واجد. بالنسبه للفرomاج اللي غادي نديرو غنحتاجوا 250 غرام ديال لا ريكوتا عادي. غنحتاجوا 3 ديال الفرomاج تارتيني. خديت انا هاد الكاري هذا، وتقدروا تستعملوا اي فرomاج. 150 غرام ديال الموتزاريلا محكوكه، و هادو كنخلطوهم بثلاثه باش هما اللي كنديروهم لداخل ديال الكنافه مع الزبده اللي غادي نخدموا بها شعر الكنافه. اول حاجه غادي نوجدوا الفرomاج، فيكو حنا في المغرب قليل فين غنقدروا نلقاو فرomاج ديال الكنافه. دونك هذه الطريقه اللي غادي نقدروا نعوضوا بها الفرomاج ديال الكنافه. دونك غادي ندير الريكوتا، غادي نضيف عليه الموتزاريلا، وغادي نضيف عليه داك الفرomاج اتارتيني. 3 ديال الحبات اللي استعملت. وانا نضفت عليهم واحد القبيصه صغيره ديال الملحه باش يجي داك لو غو ديال لو فرomاج شي شويه باين مالح، كيجي داك لو سالي سكري مي ماشي بزاف، غير واحد القريصه صغيره ديال الملحه. غادي نخلط الكل جيدا حتى غنحصل على اون بات ديال الفرomاج اللي تكون مجموعه ومتجانسه مع بعضها. وغادي نبدا نحضر لشعر الكنافه. كنقطعوه طريفات صغار. انا هنا كنفضل نقطعو بيديا، كيجيني اسهل و بلو براتيك. ما تقدروا تقطعوه بالمقص. غادي نحاولوا نقطعوه كامل قطع صغيره، ومن بعد غادي نلبسوه بالزبده. انا استعملت 2 معالق زبده وزدت عليهم واحد شويه، مي على حسب الكميه اللي عندكم وعلى حسب نوع الكنافه اللي خديتو، واش كتشرب زبده ولا لا. من بعد ما لبست الكنافه بالزبده، هنا خديت بيريكس دهنته بالزبده كامل حتى هو. قبل ما غادي نحط عليه داك الشعر ديال الكنافه، انا فضلت انني نطيبها في الفران. تقدروا طيبوها حتى فوق البوطه في مقله ودهنوها بالزبده، عاد تبداو تخدموا عليها. اولا غادي نفرش ندير اون كوش تكون غليظه ديال الشعر الكنافه. وغادي نحاول نبقى نضغط عليها، يعني ملي غندير اون كوش غليظه ونعمر كاع البلايص غنبدا نضغط عليها حتى نتاكد انها تجمعات كامله. من بعد ما ضغطت عليها على هذا الشكل هذا غادي نبدا نضيف هنا درتو بمعلقه من الفوق باش نتاكد انه كامل جا اون كوش وحده. وهنايا بغيت نضيف موتزاريلا محكوكه، كتبقى اختياريه. يمكن لكم ديروا غير داك لاباط اللي واحد درنا مع بعض. بغيتو تزيدوا شي فرomاج، انا بغيت نزيد الموتزاريلا هي اللي عجبتني، وكيبقى هذا اختياري. من بعد غادي نضيفوا شعر الكنافه من الفوق بحال درنا في حتى الطبقات كاملين يضغطوا ويتجمعوا مع بعضهم مزيان. فهاد الاثناء هادي انا كنكون شغلت الفران على 160 درجه باردون. كنخليه كيسخن بشالور طورنونط. كندخلو الكنافه مره كنبقى حاجاها وكندورها حتى كتحمر مزيان من التحت. من بعد كنشعل عليها من الفوق، كتحمر دغيا دغيا، كتاخد اللون الذهبي وكنخرجها. فوق البوطه نفس الشيء،
كطيبوها وانتم كدوروها، ملي كيبداو كيبان لكم الجناب ديالها تحمروا، كتقلبوها، كتحطوا فوق منها تبصير وتقلبوها للجهه الاخرى وكتحطوها باش تحمر من الجهه الاخرى. هذا هو الشكل النهائي من بعد ما خرجتها من الفران. اللون ديالها كيكون هكا دوغي. هنا الكنافه باقا سخونه والقطر اللي ديجا حضرته عندي بارد. ان شاء الله شي فيديو اخر غادي نشاركه معكم. كنخويو على الكنافه باش كتشربها مزيان. فوالا من بعد داك لو شوك ما بين الكنافه سخونه والقطر بارد بقات كتبقبق. زينتها هنايا بالمكسرات، ممكن لكم تزينوها باي حاجه بغيتو. كتجي لذيذه بزاف، كتجي هائله وسهله وما كتاخذش الوقت بزاف، وحتى الشكل ديالها كيجي راقي جدا. هنا غادي نقطعها باش تشوفوا معايا كيفاش جات من الداخل. كيجيو دوك الطبقات، الطبقه الفوقانيه والتحتانيه كيجيو فيهم داك لو كروستيون، وداخل الفرomاج كيجي مويلو. فريمون كيجي لو غو رائع جدا. صحه كما وراحه قلت لكم غير جربوها ما غاديش تسخاو بها. مع السلامه. سلام لي زامي، جيسبر كو vous allez bien. اليوم جبت لكم اون ريسيت ديال الكنافه سهله ولذيذه بزاف. لا ريسيت ديال اليوم غنديروا كنافه بالفرomاج. اول حاجه غنحتاجوا شعر الكنافه. انا عندي 500 غرام ديال شعر الكنافه اللي شريته ديجا واجد. بالنسبه للفرomاج اللي غادي نديرو غنحتاجوا 250 غرام ديال لا ريكوتا عادي. غنحتاجوا 3 ديال الفرomاج تارتيني، خديت انا هاد الكاري هذا، وتقدروا تستعملوا اي فرomاج. 150 غرام ديال الموتزاريلا محكوكه، و هادو كنخلطوهم بثلاثه باش هما اللي كنديروهم لداخل ديال الكنافه مع الزبده اللي غادي نخدموا بها شعر الكنافه. اول حاجه غادي نوجدوا الفرomاج، فيكو حنا في المغرب قليل فين غنقدروا نلقاو فرomاج ديال الكنافه. دونك هذه الطريقه اللي غادي نقدروا نعوضوا بها الفرomاج ديال الكنافه. دونك غادي ندير الريكوتا، غادي نضيف عليه الموتزاريلا، وغادي نضيف عليه داك لو فرomاج اتارتيني، 3 ديال الحبات اللي استعملت. ونضفت عليهم واحد القبيصه صغيره ديال الملحه باش يجي داك لو غو ديال لو فرomاج شي شويه باين مالح، كيجي داك لو سالي سكري مي ماشي بزاف، غير واحد القريصه صغيره ديال الملحه. غادي نخلط الكل جيدا حتى غنحصل على اون بات ديال الفرomاج اللي تكون مجموعه ومتجانسه مع بعضها. وغادي نبدا نحضر لشعر الكنافه. كنقطعوه طريفات صغار. انا هنا كنفضل نقطعو بيديا، كيجيني اسهل و بلو براتيك، ما تقدروا تقطعوه بالمقص. غادي نحاولوا نقطعوه كامل قطع صغيره، ومن بعد غادي نلبسوه بالزبده. انا استعملت 2 معالق زبده وزدت عليهم واحد شويه، مي على حسب الكميه اللي عندكم وعلى حسب نوع الكنافه اللي خديتو، واش كتشرب زبده ولا لا. من بعد ما لبست الكنافه بالزبده، هنا خديت بيريكس دهنته بالزبده كامل حتى هو قبل ما غادي نحط عليه داك الشعر ديال الكنافه. انا فضلت انني نطيبها في الفران، تقدروا طيبوها حتى فوق البوطه في مقله ودهنوها بالزبده عاد تبداو تخدموا عليها. اولا غادي نفرش ندير اون كوش تكون غليظه ديال الشعر الكنافه، وغادي نحاول نبقى نضغط عليها. يعني ملي غندير اون كوش غليظه ونعمر كاع البلايص غنبدا نضغط عليها حتى نتاكد انها تجمعات كامله.
من بعد ما ضفت عليها على هذا الشكل هذا غادي نبدا نضيف لها ونفس هنا درتو بمعلقه من الفوق باش نتاكد انه كامل جا اون كوش وحده. وهنايا بغيت نضيف موتزاريلا محكوكه، كتبقى اختياريه، يمكن لكم ديروا غير داك لاباط اللي واحد درنا مع بعض. بغيتو تزيدوا شي فروماج، انا بغيت نزيد الموتزاريلا هي اللي عجبتني، وكيبقى هذا اختياري. من بعد غادي نضيفوا الشعر الكنافه من الفوق بحال اللي درنا في الطريقه حتى الطبقات كاملين يضغطوا ويتجمعوا مع بعضهم مزيان. فهاد الاثناء هادي انا كنكون شغلت الفران على 160 درجه باردون. كنخليه كيسخن بشالور طورنونط، كندخلو الكنافه مره كنبقى حاجاها وكندورها حتى كتحمر مزيان من التحت. من بعد كنشعل عليها من الفوق، كتحمر دغيا كتاخذ اللون الذهبي وكنخرجها. فوق البوطه نفس الشيء، كتطيبوها وانتم كدوروها. ملي كيبداو كيبان لكم الجناب ديالها تحمروا، كتقلبوها، كتحطوا فوق منها تبصير وتقلبوها للجهه الاخرى وكتحطوها باش تحمر من الجهه الاخرى. هذا هو الشكل النهائي من بعد ما خرجتها من الفران. اللون ديالها كيكون هكا دوغي. هنا الكنافه باقا سخونه والقطر اللي ديجا حضرته عندي بارد. ان شاء الله شي فيديو اخر غادي نشاركه معكم. كنخويو على الكنافه باش كتشربها مزيان. فوالا من بعد داك لو شوك ما بين الكنافه سخونه والقطر بارد بقات كتبقبق. زينتها هنايا بالمكسرات، ممكن لكم تزينوها باي حاجه بغيتو. كتجي لذيذه بزاف، كتجي هائله وسهله وما كتاخذش الوقت بزاف، وحتى الشكل ديالها كيجي راقي جدا. هنا غادي نقطعها باش تشوفوا معايا كيفاش جات من الداخل. كيجيو دوك الطبقات، الطبقه الفوقانيه والتحتانيه كيجيو فيهم داك لو كروستيون.